नोट कर लें मुसाहिम नंबर 5। मुसाहिम नंबर 60 आ जाएं। मुसाहिम नंबर 60। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه. दुरुस्त कीजिए. साअ मा यहकुमून. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. बस कीजिए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف सवाल फिर से. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف
إنه كان فاحشة ومقتا. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم बस। صدق الله العظيم. अभी आपने पढ़ा वहलाइलु, आपने यहाँ कौन सा मद किया? मद्दे मुनफसिल. जी साफ बोलें ज़ोर से। मद्दे मुनफसिल. वहलाइलु पे मद्दे मुनफसिल है, जी. सोच के बताएं। मद्दे मुनफसिल. गलत जवाब। दूसरा सवाल आपका, जा का मखरज बतलाएं। जा का मखरज, जाइए। हकम हजरात,